رح احكي لكم كيف بنقي لبساتي لما بطلع مشوار. بررم، هاي خزانتي الحلوة، يلا نختار سوا. لما تيجي الشتوية وبتكون الدنيا برد، لازم نختار شي دفينا حتى ما نمرض. رح اختار هذا الجاكيت الاحمر مع طاقية، اكيد حمراء وجسمة طويلة، واللفحة بتدفيني والكفو. وبحمل شمسية إذا نزلوا المطرات. واو، تيا لا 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 لا، تيا لا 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 لا، بررام. وهلأ دور اللبسة الصيفية لما يكون الجو حار والشمس قوية، أحلى شي نروح على مكان فيه مي. رح البس فستان المبرد الحلو ونظارتي الشمسية وطاقيتي اللي بتحميني من أشعة الشمس وسليبرز. واو، تيا لا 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 لا، تيا لا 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 لا، شو رأيكم يا أطفال؟ مين أحلى، لبستي بالصيف ولا لبستي بالشتاء؟ أنا لولو المرتبة، كل يوم بمشط شعراتي وبلبس أواعي نظيفة وحلوة. واو، وما بخلي ثيابي يتوسخوا أبداً أبداً إلا شوي. أصلاً بسرعة بغير ثيابي إذا توسخوا، وهيك بيبقى مرتبة ونظيفة على طول. أنا لولو الحلوة، كل الناس بحبوني بيعطوني هدايا وباخدن. لا بس لازم نحكي للناس شكرا. لما اصحابي يساعدوني بحكي شكرا. لما مامي تهتم فيني بحكي شكرا. لما بابي يطلعني ونلعب سوا بحكي شكرا. وهيك كل الناس بتحبنا وبنكون شطورين. سلام، انا لولو، هلا رجعت على البيت وجوعانة كتير، بس قبل الاكل لازم بدل ثيابي. ها هو هي ها. لا لا لا، ما بصير نرمي ثيابنا هيك، لازم نرتبهم بمكانهم الصحيح. وهلا فيني اكل يومي. في جراثيم، صح لازم قبل الاكل غسل ايدي كتير منيح. يم يم على الاكل. يلا، انا لولو الشطورة، بحب احضر على التلفزيون والتليفون اشياء حلوة ومفيدة، وبحضر كتير كتير كتير. لا لا لا، بيوجعولنا عيوننا. لازم يا اطفال نحضر وقت قليل حتى ما يخربوا عيوننا، وباقي الوقت نلعب بألعابنا الحلوين. أنا لولو الصادقة، ما بكذب أبدا لو شو ما صار، بس ميدا. هي لولو، لولو أنا؟ Thank you.
ميدو احكي الصدق، ما بصير نكذب. مين عمل هيك؟ اللي عمل هيك هي لو ميدو. انا اللي عملت هيك بس خايف اعترف. ما بصير، حتى لو خفنا منحكي الحقيقه ومنصلح غلطنا. حاضر، انا اسف لولو. برافو ميدو، رح صير احكي الصدق وما اكذب ابدا يا اطفال. برافو ميدو. انا لولو الفرفوشه، بضل اضحك مبسوطه على طول. ميدو ميدو ميدو. لما بدنا نلعب بنطلب بهدوء. برافو ميدا. لما بدنا ماما تشتري لنا شغله بنطلب بهدوء. صح لولو، شكرا، ما رح صرخ ابدا. برافو ميدا. شوفوا يا اطفال كيف منصير احلى لما نضحك وما نصرخ ابدا. لولو المحترمة، بحترم الكبار وما بزعلن، بحترم الماما والبابا وبسمع كلمتن وبوس ايديهن كل يوم. مين مثلي؟ بحترم جدة وتاتا وما بزعلن وبصلن ايديهن. مين مثلي يا اطفال؟ انا. وبحترم معلمتي اللي بتهتم فيني وبتعلمني اشياء مهمة وما بغلبة. مين مثلي يا حلوين؟ انا. وبحترم اخواني واخواتي وبحترم اصحابي. بحترم عمو خالو وبنت عمو وبنت خالو وعمت وخالتة وبنت عمو وبنت خالتة وابن عمو وابن خالتة. بحترم كل الناس وشكراً.